هانيه انك كتلبسي شي حاجة فنه، وانك غير مرضية الوالدين انك تلاقيتي مع هاد البرومو هادي اللي دايرها لكم ايمان مستعيد في القفاطن. السلام عليكم ورحمة الله، معكم ايمان مستعيد ورجعت لكم في هذا الفيديو الجديد اللي كنتمنى من الله يا ربي انه يلقاكم دائما وانتم في احسن احوالكم. فيديو جديد، موعد جديد ولقاء جديد. الغزالات ديالي كنرحب بكم معايا في فيديو جديد، والفيديو ديال اليوم مختلف على الفيديوهات على بزاف او على كل الفيديوهات ديال ايمان مستعد. نقدروا نقولوا هذه اول مرة غيكون فيها فيديو من هذا النوع هذا اللي غنحط لكم اليوم، اللي هو انا déjà دايرة اثمنه في شكل مع المتابعات ديالي، وكنت تبارك الله ما شاء الله كانوا تقداو من عندي في الجلالب، ولكن هاد المرة البنات درتو لكم في القفاطن لاول مرة. والناس اللي كيتابعوني على الانستغرام راهما شافوا، وعلى راهم غيكونوا بزاف من المتابعات ديالي في الانستغرام التحقوا بيا في اليوتيوب باش يشوفوا هذا الفيديو هذا اللي كنت حطيت البارح في الانستغرام. البنات كانوا هاد القفيطنات هادو البنات، انا غادي نبدا دابا نحلهم باش تشوفوهم معايا. راه تبارك الله ما شاء الله كمية مهمة ديال القفاطن اللي هما كانوا ديال المبره، قفاطن البنات ديال المبره، ودرت فيهم واحد البرومو خيالية. خاصكم تعرفوا علاش. هو اولا راه ماشي حتى الربع في الثمن ديالهم ياك، ولكن انا بغيت ندير هاد البرومو علاش؟ جوج د الحوايج. الحاجة الاولى هو بغيت انني يعني نزيد نتقرب من المتابعات ديالي بهاد البرومو هادي بالصحة والراحة. حنا الحمد لله في التجارة كيف ما كتعرفوا راه كاينين الحوايج اللي كنربحوا الحمد لله فيهم، وكاينين الحوايج اللي كتكون الحد في القد. المهم الحمد لله ما ضايعة حتى شي حاجة. بما انه la saison ديال هاد القفاطن، فانا الحمد لله موجده collection كبيرة منهم، بغيت نديرهم بثمن مناسب للمتابعات ديالي بالصحة والراحة، ما كاين حتى شي مشكل بصحتك. بحال انا غير تسخرت لك، وكاينين شي حوايج والله العظيم اللي ما واصلش فيهم حتى الربع في الثمن، ولكن كيف كنقولوا التجارة هي هذه، شي كيغطي على شي حاجة، كتغطي على حاجة بالصحة والراحة، ما عنديش مشكل بصحتكم. اللي جات قدها شي حاجة انا غنعطيكم les détails دابا في كل قفطان. النقطة الثانية هو انني كيف ما كتعرفوا حنا ان شاء الله مقبلين على شهر رمضان ان شاء الله الرحمن الرحيم، وغنبدا من هذا الشهر هذا نبدا لكم ن lancer لكم الجليبات اللي راه حنا كنوجدوا. فتبارك الله ما شاء الله كاينه quantité، فغيخصني شوية نخوي المحل باش هكا نقدر انني يعني نعرض السلعة ديالي وتكون كل حاجة في بلاصتها، ويكون عندي واخا راه تبارك الله ما شاء الله راه عندي l'espace كبيرة في المحل، ولكن راكم عارفين مع السلعة وهذا ضروري غير خصنا نقادو شوية باش ان شاء الله الرحمن الرحيم تكون كل حاجة في الموضع ديالها. هادشي اللي كاين. يلا البنات ما تنساوش القفاطن ديال اليوم بطبيعة الحال راه جداد، لان جا عندي هذا السؤال هذا، راه عرفتوا البنات والله العظيم مني حطيت الفيديو اولا غير واحد ال reel حطيته في انستغرام، راه التليفون ما سكتش، النمرة ما سكتتش نهائيا، راه ما نقدرش نجاوب كل وحده بوحديتها. هذا علاش قلت ضروري غندير فيديو في يوتيوب غيكون مفصل فيه القفاطن، غتشوفوهم واحد واحد وغتشوفوا حتى العبارات ديالهم. يلا البنات هادو هما القفيطنات، واحد فيهم ها هي لابسه مانكا، وبزاف les messages كيقولوا لي لبسي المانكا، ما يمكنش ليا نلبس هاد الشيء كامل، ما يمكنش لينا غنبقاو يعني غنبقاو تما مقيلين مع الحوايج. فكل قفطان البنات، كل قفطان غادي اولا كاينين حتى التكاشطه البنات، كل pièce غادي نديروا ليها العبار ديالها دابا ونلتحقوا مع بعضياتنا. 450 درهم للقفاطن، والتكاشط كاينه فيهم اللي كاينين تكاشط 500 درهم، يعني الثمن راه كي قلت لكم قل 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 من الربع، ولكن بالصحة والراحة لكاع الناس اللي غيستافدوا معايا في هذا العرض هذا. يلا البنات غنتلاقاو من دابا شوية باش تشوفوا العبارات ونحلهم لكم من البوشيطات ديالهم. بالصلاة والسلام على رسول الله. دائما غادي نبداو، عرفتوا البنات واحد تماره باش اننا نحيدوا داكشي من les housses ديالو وناخذوا العبارات وحارة الله. وعرفتوا تبارك الله ما شاء الله داكشي ثقيل. هانتوما البنات عرفتوا راه تهليت فيكم ديال بصح، والله تتهليت فيكم. شوفوا ما شاء الله، شوفوا تبارك الرحمن، تشكيله متنوعة غزاله غزاله غزاله، كلشي فن تبارك الله. طويلة غتلبس وقصيره غتلبس، وكل شيء غيلبس. يلا البنات، ما تنسايش انك تصلي وتسلمي على رسول الله باش هكا ربي سبحانه وتعالى يبارك لنا وتاخذي الاجر انت وانا ان شاء الله. البنات، ما تنساوناش من لايكاتكم و partagez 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 مع الحبيبات ومع الصديقات ومع كاع الناس اللي تبغيه يشوف بحال هاد الفيديوهات هادي. يلا البنات، غادي نبدا معكم ب les détails. بسم الله، توكلت على الله. اي حاجة البنات، screen، غادي ديري ليا screen وغدوزي عندي واتساب في هاد النمرة هذه. واخا نتعطل عليك ان شاء الله، راني ملي كنبغي نبدا les messages كوني على يقين انني كنبدا من التحت، باش هكا كتكون مناصفه ما بين كاع الناس، واللي سبقت لشي حاجة راه كتديها. يعني الناس ما يتقلقوش، لان هذا غير برومو البنات، هذا غير برومو، وانا عارفه غادي يكون عليه الطلب من عند الناس. فعافاكم البنات، اللي وصلتها شي حاجة بصحتها، واللي ما قدراتش او اللي ما لقاتش، ان شاء الله نعوضوها ليها في مرات اخرين ان شاء الله. نبداو بال blanc cassé. تبارك الله ما شاء الله، هذه حتى هي كلها البنات. هادشي اللي كندويو عليه ديال اليوم هو مبره. شوفي معايا الخديمه كيفاش دايرة والكلوشه البنات حتى لتحت. شوفوا، راه ما كايناش خدمة ديال السوق نهائيا، انا راه ما عنديش خدمة السوق. شوفوا العقاد راه هابطين حتى لتحت، واخا كاينه الفتحة غتلقاو العقيدات هابطين حتى لتحت. شوفي الخدمة كيفاش دايره، شي حاجة فنه، زواق المعلم. شوفي شحال من سفيفه وسفيفه، تبارك الله ما شاء الله، سفيفه مضوبله على واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة د المرات. اخر ما كاين بزواق المعلم، ماشي شي حاجة démodée ما حتى شي حاجه. ها انتم البنات، والله العظيم ها انتم البياسات راهما جدادين، ما ملبوسين ما حتى شي حاجه، هكا باش الانسان يعرف راسو شنو كياخذ وشنو كيدي. بالنسبة للناس اللي بغاو الحوايج اللي مستعملين، حيت لقيت les messages عندي هكا، ان شاء الله راه غنقدر ن partager معكم هكا الحويجات اللي عندي déjà مستعملين ديال الكرا وما بقيتش بغيتهم، راني ن partager يو معكم. ولكن البنات هادو والله حتى جداد، كلشي هادشي جديد في ال collection ديال اليوم. شوفي معايا، شوفي معايا الكلوش كلهم هكا دايرين تبارك الله. 43 في الكتاف، 60 في طولكم، 32 في les 32 في الصدر، مترو و60 البنات. هذا standard XL. كاينه البنات هذا راني حطيت فيه collection، كنا بعنا فيه الالوان تبارك الله، وكان تباع ب 800 درهم، فبقاو فيه جوج ديال اللوينات، جوج فقط. لا عفوا، بقاو فيه ثلاثه. كاينين هادو، كان تبارك الله فيهم ما شاء الله تلوينه ديال سبعة الالوان. الناس اللي خداوهم، راه كاين اللي خداوهم 800 درهم. دابا solde promo، باش هكا كي قلت لكم انني ندير لوينات اخرين. كاين البنات ندير اشكال اخرين. كاين هذا وكاين هذا وكاين واحد اخر انا نجبدو لكم، كله نفس الشكل. هانتوما شوفوا خدمة كيفاش دايره، اخر ما كاين، زواق المعلم. كنبيع لك شي حاجة tendance وبثمن جد مناسب. شوفي العقاد هابطين حتى لتحت. خدمة سواقيه راه ما عنديش وما كنديرهاش، راكم عارفين الناس اللي متابعيني شحال من عام. شوفوا الكلوش تبارك الله، قفطان كيحمق، كلشي 450 درهم. كاينين تكاشط اللي دايرين 500 درهم. 40 في الكتاف، 61 في طولكم، 31 في الصدر، 33 في les hanches، مترو و 60. screen وتواصلي معايا في الخاص. كاين هذا اللون هذا اللي في المانكا، هذا واحد le rose. هانتوما نقربوا لكم باش تشوفوا كيفاش داير. هذا rose البنات، شوفوا معايا، ما تخلعكمش المانكا. شفتوا؟ هانتوما شوفوا الكلوش ديال تحت، راه في اللبسه غزال، كيبان شي حاجة فنه وهماويه وراقين في اللبسه، وما كاينش بهذا الثمن هذا وبهذه الجوده. 42 في الكتاف، 59 في طولكم، 30 في الصدر، 33 في les hanches، مترو و 56. وكنعطيك الطول، كنعطيك تبارك الله طول بالنسبة للناس اللي راهما طوالات. نكملوا، نبقاو في هذا الموديل هذا، باش هكا كل موديل نوريكم التلوينه ديالو اشنو فيه. كاين في هذا السيال هذا، هذا السيال البنات مخدوم بالمرمى. شوفوا معايا، هذا السيال ومخدوم في المرمى. شوفي معايا كيفاش جا والطريسنات بالالوان. شفتوا كيفاش جا كيحمق حتى هو البنات، غزال. شوفوا الكلاش، العقيدات يهبطوا حتى لتحت، مبرة حتى هو حرير، شي حاجة فنه، صحتكم وراحتكم. خدمة المعلم حتى هو، الدولار والدبانه، الصحة والراحه. 41 في الكتاف، 60 في طولكم، 30 في الصدر، 34 في les hanches، مترو و 60. نمشيو البنات الموديل الاخر. شوفي معايا تكاشط هاد المره. شوفي معايا لهاد المرة هادي كاينين تكيشطات حتى هما. شوفي معايا الخدمة اللي كاينه في هاد التكاشط هادي، شوفي شي حاجة فنه البنات. وهذه راه لتحت الثليجه، شوفي الطرز اللي كاين فيها. هذا في واحد الخضيضر، واحد ال vert كيف ما كتشوفيه معايا في التصوير، واحد ال vert غزال فن. شوفي معايا الخدمة كيفاش دايره، نقرب لك باش تشوفي الخدمة كي دايرة. les manches حتى هما كله بالطرز وبالتنبات. هذا حتى هو راه واحد الموديل غزال. تليجه كاينه لتحت. وشوفي معايا الجناب الثاني محلولين باش كتبان هكا تليجه، شي حاجة فنه البنات. شوفوا التليجه، شوف، والجناب مطروزين حتى لعند الفخاذ. شوفي هنايا كاينين العقيدات، شفتوا؟ والطرزه راها هابطة حتى لتحت. شوفي معايا الطرزه كيفاش هابطة. نقدر هاد la couleur هادي ما كتبانش ليا مزيان في التصوير، ولكن بالنسبة انا غنعاودو نشوفوها، راه كاينه عندي في لون اخر. شفتوا البنات؟ فنه. شوفي معايا هاد الشكل هذا كتحمق. 41 في الكتاف، 56 في طول الكم، 29 ونص في الصدر. هذه taille واحد شوية صغيره. 34 في les hanches، مترو و50. هذه تقريبا كتلبس بحال طايتي انا، هذه كتلبس بحال طايتي، غزاله بصحه. كاينه البنات في ال noir، نشوفوا ال noir ديالها وضروني يديا. ال noir ديالها البنات حتى هو كيحمق. شوف كلشي المبره هادي، شوفوا ال noir ديالها. يقولوا لي واش هادو تكاشط ديال 500 درهم؟ بالصحة والراحه، بصحتكم بصحتكم. الله انا فرحانة للناس اللي غيستافدوا معايا، بالصحة والراحه، بصحتكم وراحتكم. شوفي معايا الطريزه كيفاش دايرة، كلها بالعقيق، شي حاجة غزاله. وما كايناش زعما، ما كاينش زعما شي حاجة démodée ولا ابدا، اخر ما كاين في الخدمه. هانتوما شوفوا تاني هابطة بالخدمه، شفتوا؟ هذه هابطة من القدام ومن الجناب، راه بحالها بحال هذيك الخضيضره، شفتوا؟ حتى هي شوفي التليجه ديالها من تحت كتجي فنه، فيها فتاحي كبار من الجناب. العبارات 41 في الكتاف، 57 في طول الكم، 29 في الصدر، 34 في les hanches، مترو 53. حتى هذه كتلبس L. نرجعوا للقفاطن. شوفي معايا هذا يا اختي، واحد القفطان كي داير كيحمق. شوف كله خدمة المعلم، كله خدمة ديال المخ. هذا في ال bleu nuit، شوفوا معايا كيفاش داير، كله هابط حتى لتحت. هادي شوف 450، ماشي ثمن حتى الخدمة اللي فيه، والله ماشي ثمن حتى الخدمة اللي فيه، ماشي ثمن. بصحتكم وراحتكم، بالصحة والراحة لكاع الناس اللي كيستافدوا من العروض ديالنا. شوف غزال فن كيحمق، بالصحة والراحة. نشوفوا العبارات ديالو. 40 في الكتاف، 59 في طول الكم، 28 ونص في الصدر، 32 في les hanches، مترو 50. نشوفوا معايا البنات واحد الموديل يا سلام. نبداو في ال blanc cassé ديالو. شوفي معايا، واخا ال blanc cassé ما غاديش يبان مزيان في التصوير، ولكن انا غنوريكم راه فيه 3 ديال الالوان. شوفي معايا كيفاش داير، 450 درهم. تيقي باللي هاد الخير كله ب 450 درهم، الصحة والراحة. شوفي معايا العقاد هابطين حتى لتحت، الخدمة هابطة حتى لتحت، والوفا ولا كلوش لتحت. شوفي معايا، انا هبطت لكم كاميرا باش تشوفوا. شوفي ما عرفتش واش غادي يبان لكم ولا لا، راه غيبقى يتجرجر مازال لتحت، لانني انا اختكم قصيرة وهذا تبارك الله راه طويل. هذا البنات كاين في هذا اللون هذا، غنعطيكم العبار ديالو. هذا ال blanc cassé، نعطيكم العبارات ديال ال blanc cassé. شوفوا خديمه في الظهر حتى هي. هذا البنات طرز وتنبات، والله الا هادشي ثقيل. خدمنا هاد النهار هذا في هاد الشيء، بالصحة والراحة. شفتوا البنات كيحمق، عرفتوا هادو في اللبسه كيفاش كيجيو؟ 45 في الكتاف، 58 في طولكم، 30 في الصدر، 34 في les hanches، مترو و 66. كاين في blanc cassé، وكاين في هاد البوغدو. هذا بوغدو، شوفوا معايا القفطان كي داير. شوف مع التصوير blanc cassé ما كيبانش مزيان في التصوير، ولكن في المباشرة كيبان 100%. شوفي معايا، شوف شوف شوفي شوفي شحال مجرجر في الارض. شفتي؟ شوفي تبارك الله. شوفي الكلوش. قولوا لي واش الخدمه، الى شي خدمة بهاد اللي شافت هاد الثمن غتقول هادي واقيلا شي خدمة سواقيه ولا شي حاجه. شوفي معايا غير الثوب تبارك الله شحال فيه. فكوني هانيه انك كتلبسي شي حاجة فنه، وانك غير مرضية الوالدين انك تلاقيتي مع هاد البرومو هادي اللي دايرها لكم ايمان مستعيد في القفاطن بالصحة والراحه. شوفي la couleur كيفاش كتحمق كتحمق. وهذيك ال blanc cassé خلاص، الا كاينه شي عروسه شي نفيسة بغات هكا تاخذ قفيطن اللي بثمن الكرا انها تاخذو بالشراء ويبقى عندها بالصحة والراحه. كيحمق تبارك الله. 43 في الكتاف، 58 في طولكم، 60 في 58 في طولكم، 30 في الصدر، 34 في les hanches، مترو و70 تبارك الله. هادو البنات بالنسبة اللي كيجيهم طوال راه تقدروا تنقصوا في الطول مثلا. هو راه هانتوما هابطة الخدمة حتى لتحت، شوفوا معايا عقيدات هابطين حتى لتحت والسفيفه حتى لتحت، ولكن اللي بغات تنقص راه ممكن انها تنقص ماشي مشكل. نشوفوا لون اخر فيه اللي هو le mauve او لا l'aubergine. هذا البنات شوفوا معايا نفس الموديل تاع هذا، نفس الموديل، الموديلات اللي كيسواو 1200 1300 درهم نزلتهم لكم ب 450 درهم. بالصحة والراحه، بصحتكم كاملين. كاع اللي لقات شي حاجة قياسها بصحتها. شوفي الخدمة، هاد الثمن راه ماشي حتى الثمن ديال الخدمة ديالهم ولو حتى الربع، ولكن بصحتكم وراحتكم. شفتوا معايا هذا l'aubergine مغلوق تبارك الله، واحد la couleur اللي غزاله حتى هي فنه. شوفي معايا كيفاش داير كيحمق. فبالصحه والراحة اللي لقات شي حاجة في قياسها تستافد من هاد البرومو هادي. هذا الظهر. بالنسبة للعبارات 42 في الكتاف، 57 في طولكم، 30 في الصدر، 34 في les hanches، متر و70 تبارك الله. هادو طوالين، كاينين حتى الناس القصار، كاينين شي حاجة في الفيديو ديال اليوم. يلا البنات نكمل معاكم فين وصلنا. كاين هاد القفيطن هذا تا هو فيه مبرة غزاله، وهذا تا هو فواحد la couleur اللي فنه فنه فنه، واحد دم الغزال. شوفوا معايا كيفاش داير، جاب خدمة المعلم في الصدر فن. هذا les petites tailles، شوفوا معايا كيحمق. كتجي خديمه هكا عند الصدر وكيجي كلوش من التحت. شوفوا معايا غزال، بالصحة والراحة، بصحتكم. بالنسبة لهذا العبار ديالو petite taille، هذا les tailles L وال S، 37 في الكتاف، 60 في طولكم، 25 في الصدر، 31 في les hanches، مترو و54. نشوفوا نفس la couleur واحد شوية كاين الاختلاف. هذا الموديل هذا اليوم، الفيديو اليوم غيجيكم طويل ولكن راه ممتع ممتع بهاد les modèles اللي ديال 450 درهم. واش ممتع ولا ماشي ممتع؟ غير قولوا لي واش هاد الزين هذا كله ب 450 درهم. شوفي معايا، شوفي معايا، شوف اقل من ثمن الكرا. الصحة والراحه، الصحة والراحة للناس اللي غيستافدوا. هذا واحد الغزال، واحد دم الغزال فن غزال، هو غزال وهو دم الغزال مخدوم كله بزواق المعلم. شوفوا الخدمة اللي فيه، غير الخدمة اللي فيه والله ما ساويه داك الثمن. شوف شوف الخراط حتى لتحت، هابط حتى لتحت. شوفوا معايا كيحمق. حتى هو اللي لقاتو في قياسها بصحتها وراحتها. نشوفوا الظهر كله البنات، هذا مخدوم بخدمة المعلم وفيه شوية ديال ال perlage. شفتوا البنات فيه شوية ديال التنبات. شوفوا العبارات، 40 في الكتاف، 60 في طولكم، 30 في الصدر، 32 في les hanches، متر و50. الناس اللي ما كيبغيوش تجرجر بزاف بزاف. نكملوا ولا بركة؟ كيبان ليا تبارك الله فين وصلنا ما عرفتش. نقدر نقطع لكم الفيديو ديال اليوم الا جاني طويل بزاف، راه غنقدر ندير جوج ديال الاجزاء باش هكا دغيا يتلاح ليا الفيديو، حيت الا الا كان عندي الفيديو طويل بزاف ما كيبغيش يتلاح ليا في اليوتيوب دغيا. الناس اللي عندهم قنوات كيعرفوا هادشي، ملي كيكون الفيديو طويل بزاف ما كيبغيش يتلاح دغيا، يعني غيخصني ليه وقت طويل باش يتلاح. المهم شفتوه كامل راه هو هذاك، شفتوه يتبع، عرفوا باللي راه الفيديو مازال فيه جزء ثاني.